سلام، مرحبا بكم معايا اليوم في غرفة جديدة وين حنديرو لا كريم لا طارت سيترون. هنا حنبغي لكم بوكو بلوس على لاباط كيفاش درت لاباط، كيفاش خدمتها، كيفاش درتها بهذا الشكل وتكون متقوبة في الوسط ايتو. تبعوني وشوفوا كيفاش خدمتها. نسحقوا هنايا 125 غرام مارغرين، نزيدوا لهم 4 كاس تاع زيت واللي هما 2 حتى 3 مغارف كبار تاع ماكله، ونزيدوا لهم 4 مغارف سكر. هنا سكر كريستاليزي ماشي سكر كلاص. هنا دو بريفيرونس ديرو سكر كريستاليزي باسكو حين نزيد ندير مايزينا. كيما تعرفوا سكر كلاص فيه لاميدون، تما يزيد ينشفها لكم ميتو. تما سكر كلاص سكر كريستاليزي خير. ومن بعد نجيو نطلعوهم بالباتور. كي يطلعوا شويه نجيو نزيدو لهم حبه بيض كومبلي ونزيدو نطلعوها. هنا نطلعوها حتى تولينا شغل اون كريم او بور. تدوبلا لا كونتيتي ويولي لنا ابيض. من بعد كي تشوفوا هنايا السكر داب لكم بون هنا يقعدوا شويه ماشي يدوب كاعيتك. روحوا ديروا 2 مغارف مايزينا، ديروهم 2 مغارف مايزينا، 2 مغارف تاع ماكله، و 2 كيسان فارينه. نربلوا لهم 2 كيسان فارينه ونلموها. هنا كي تلموها وتشوفوها خلاص باسكو سا ديبون فارينه، كاين فارينه اللي تشرب كاين فارينه اللي ما تشربش. اذا شفتوها شربت لكم الفارينه خلاص خلوها ترتاح ومن بعد روحوا حلوها. واذا شفتوها ما شربت لكمش زيدوا لها 2 مغارف وبداو تزيدوا لها بشويه، ما تزيدولهاش تاني تعود تنشف لكم. زيدوا بشويه حتى تشوفوا لاباط تاعكم شدت روحها وخلوها ترتاح بعد خدموا بها. ونزيدوا لها لا ليفور. هنا لا ليفور نديروها على راس المغرف برك، ما نديروش بزاف باسكو ما نسحقوهاش تنفخ لنا، باش برك تزيد لنا الخفه تاع لاباط. هنا اذا كنتو تاكلوها في هذاك النهار ديروا لها مايزينا والخميره. اذا كنتو حين زعما تاكلوها زعما ديروها وتخبوها على سمانه على 3 ايام على 15 يوم ما ديرولهاش مايزينا وما ديرولهاش الخميره باسكو كيما نعرفوا المايزينا تندي لنا الكاطو كي يطول. ما تخليهش هكاك شغل كون ما ديروش تقعد تبان جديده. شغل اليوم طيبتوها كي ديروا لها مايزينا وتخبوها على 15 يوم تجبدوها تلقاوها منديه وجور في الزيت لاباط ماشي في الزيت مي جور بان قديمه لاباط. نجنبوها هنا برك بساعتين ما تعجنوهاش. كنت حطيت انايا لا تخت، كنت درت ديجا تخت فخوي بهاد لا فاصون، حطيتها في فيسبوك حطيتها في انستغرام. قالت كي جاو عندي قالوا لي جوغ عطينا كيفاش درتي هاد الشكل، جوغ كاع عجبتهم. قلت بوركوا با ما نديرش فيديو عليها ويستفادوا كاع يتيك منها. يعني هي سهله و جوغ فاسيل افير، جوغ نورمال تقدروا ديروها كاع يتيك بلا مول، مش لازم يكون عندكم المول سبيسيال تاعها ولا. هي كاين هذاك المول العاجب تقدروا تخرجوا بها. من المول العاجب انا واش ما عجبنيش فيه سي كو يكون مضيق، جون وين تجو تعمروا لا كريم تاعكم وكاع مضيقه وهذيك تقبلي في الوسط تجي كبيره. تما داك ما عجبنيش، تما دو بريفيرونس نخدموا وحدي. هو كاين المول تاعهم بصح انا ما صبتهمش هنايا في سوغ الجي، شفتهم في انترنت يوتيوب مي ما لقيتهمش يتباعوا هكا في الحوانت. سينون تقدري تخدميه بلا مول، تخدميه بوحدك. يعني تبعوا دوك تشوفوا كيفاش درت الوصفه. هنا متعجنوش لموا برك بيديكم حتى تتلم لكم لاباط وباك حطوها تريح نص ساعه وباك روحوا حلوها. انا لاباط تاعي نحب نخليها طريه شويه باش كي نحلها بالفارينه، ما نحبش نحلها بين دو ساشي ولا بابي كويسون ولا باسكو نحسها تلصق لي هكذاك. جوغ كي نحلها تجيني ماشي صعيبه مي جوغ تلصق مليح، جوغ كي تلبزي فيها باش تفتحيها. سينو كي ديري لها فارينه وتحليها تحلك فاسيلمون، جوغ تمشي لك مع الفارينه مش كيما ديريها بالساشي. انا ما مرتاحت نجيب نحلها.
نجيب المول اللي حنخدم فيه ونطراسي لو طوق تاعو فوق لاباط، ونجي نقطعها هكذا كيك قيس المول. هنا نحطو العكس باش تتلم لكم فاسيمون. ديك الفرينه ما تخليش الفيد بين لاباط. يعني ما تخافوش العجينه تاعكم حتجي بزاف خفيفه وبزاف طريه تذوب في الفم. انا عادي تنتكل بالموس والفرشيطه، ما تنتكلش هكذاك، ما تقدروش ترفدوها هكا حبه وتاكلوها باسكو تجي بزاف طريه. سينو تقدروا ديروا ديك لاباط سكري. ني درت لكم لا غوسيت على لاباط سكري هذيك نورمال. هذيك لي دو بريفيرونس كي تخدموها تخلوها جوغ هكا 15 يوم حتى شهر نورمال ما يصرا لها والو. كونطرا قد ما تقعد قد ما تزيد تطرى باسكو علاه هي تكون بروميي جور تاعها تكون بزاف شاده روحها. يعني اللي ما عندوش سنان ولا ما يقدرش ياكل هذيك لاباط سكري. سينو هذه بتجي بزاف خفيفه وطريه. ومعك نلم الباقي ونجي نحلو هكا بالطول. نحلو بالطول باسكو نسحق لو طوغ تاعو. واذا عندكم نتوما مول، انا مول تاعي بزاف عالي، هذاك مول تاع مسكوتشو ماشي تاع لي طاخت. اذا عندكم، انا حبيت نديرها سامبل، ما حبيتش نديرها جون بالكوتي مشرشفه هكاك. اذا عندكم مول لا طاخت يكون سامبل، تقدروا ديروا ديريكت تفتحوها وتقموها هكا وتنحوا لها دوك الحواشي تاعها. انا هنايا ما عندي خشين تسمى باك هكذاك لاباط تجي بزاف عاليه. نجيب هنا نخدمها هكايا بالمسطره. درت لها 2.5 تاع العرض ونقطعها قايتك هكا 2.5 جوج مسطره ونحسب. نكملهم قايتك هكا بهذه الطريقه حتى نكمل كاع العجينه. ونجي نديرها في المول. ديروها على الكوتي اللي ما فيهش الفرينه، على الكوتي الفوقاني ماشي على الكوتي التحتاني اللي فيه الفرينه باش تلصق لكم. سينو انا هنايا في الاولى ما درت لهاش المارغرين، دهنوها بالمارغرين. كي درت الدوزيام درت لها المارغرين باش تلصق لكم. يعني حاجه سهله ماشي زعما عفسه واعره ولا. انا هنايا لا تخت هذه كي خدمتها كان عندي اكزامان، سمح بغيت ندير حاجه ديفيرونت. كان عندي اكزامان قالوا لنا ديروا تاختو فخوي، سمح بغيت ندير حاجه ديفيرونت. ما حبيتش ندير هذيك لا تاخت سامبل بازيك هذيك تاع اللي نديروها كاع تجي سامبل عمرها بلي فخوي من الفوق وخلاص. تسمع درت لي ريشيرش تو لقيت هذا الموديل عجبني درتو. هنا قاعد اللي شافها جا قاعد قال كيف كاع عجبتهم. باغ كونطخ هذيك البروف اللي عسنا ما عجبتهاش. بون نعرف ما عجبتهاش ولا باسكو لا فاصون كانت تهضر بها معايا وكي كنت نخدم كيفاش كانت تهزر فيا كيفاش كانت تعس فيا ما ننساش هذاك النهار. سينو دوك اللي كانوا معايا قاعدتك واو كاع قعدوا حالي فمهم واو بزاف شابه. دوك نحط لكم الصوره تاعها هذيك اللي درتها على طاختو فخوي اللي درتها في ليكزامان. ليكزامان سمعت بها لا ديرنيير مينوت باسكو قالوا لي تبح لهم النيميرو تاعي، ما قدروش يعيطوا لي باش يقولوا لي بلي زعما هذاك النهار ما قدروش يعيطوا لي سمانه على لافونس باش نوجد روحي. تسمى ايماجين عيطوا لي اليوم قالوا لي غدوه عندك اكزامان لازم اليوم تجي تدي الكونفوكاسيون تاعك باش غدوه تجي تدي، لازم تجي تدي اليوم الكونفوكاسيون تاعك باش غدوه تجوزي فيها ليكزامان، ما تقدرش تدخلي بلا الكونفوكاسيون. وانا هذاك النهار
كنت خدامه، قاعده نقول لهم كيفاش صيطوا لي دوكا لا ديرنيير مينوت تقولوا لي غدوه عندك اكزامان وانا خدامه ما نقدرش نخرج ما نقدرش نجي، وكنت ابسونتيت ديجا في الخدمه ما كاش كيفاش نزيد ندير داك النهار. قالوا لي اوبليجي لازم. داك انا قلت خلاص نروح نهضر مع الجيرون نقول له فوالا. هضرت مع اختي قلت لها روحي ديري لي كونفوكاسيون، انا كان لازم عليا نخرج باش نروح نجيب دوزاني باش نريفيزي باسكو كان عندنا تيوري وكان عندنا لا براتيك. هنايا نجيب هذا نيمبورط بياس وندير في الوسط، شوفوا الوسط تاعكم وين راه وقطعوها في الوسط ونحولها هذاك الوسطاني. قلت لكم بعد تكي رحت للدار قاعده نحوس، قاعده نقول ماما، قلت لها عندنا لا تخطو في خويا حبيت ندير حاجه ديفيرونت، قاعده نقول لها حوسي معايا دي موديل، قلت لها خمي معايا هكا عطيني ايدي جديده ايدي عفسه هكا ما كاش ما باحشين يديروها في هذاك ليكزامان خمي معايا عفسه ماش يديروها باسكو هذا يقول لك تخطو في خويا قالت كي يجيبوا مولا تحت ويديروا. انا كنت حابه نديرها بالطول، ما كي حوست هكا في انترنت لقيت هذا الموديل وعجبني، وكي شفت هكا في لي فيديو لقيتهم ما عندهم لي مول سبيسيال تاعهم. وانا ميم سي كان ما عنديش الوقت باسكو كنا خلاص كان طاح الليل وما كاش الوقت باسكو عيطوا لي دارنيير مينوت، قلت لكم خدمت بعد هبطت للدار جبت دوزاني. هاي لك هنايا ما كملتها، يعني حاجه سهله تحطوها هنايا نص ساعه في الفريجيدر، نص ساعه في الفريجيدر حتى تبرد مليح وتشدوا روحها باش ما تطيح لكمش في الفوق. بعد تدخلوا طيبوها على نار قليله، طيبوها في غردها تشوفوها طابت حمارت لكم نحوها. ومن بعد نجيب هنا لاكريم وسيترون. هنا كانت عندي واجده يتسمى ما خدمتهاش هذا النهار، اذا حبيتوا نعطيكم نخلي لكم ندير لكم فيديو على هاد لا تارت لا كريم وسيترون، قولوا لي في لي كومونتير نخلي لكم لا غوسيت تاعها. يعني هنايا نصها كاع كليت هكذاك بالمغرف، تجيب واحد بنه وحدها نجي نستفها كاع هكا بالمغرف نجوزها كاع على لا تارت تقيس كاع. من بعد راح نطلع لا ميرينغ، نطلع لا ميرينغ درت هنا دو بلون دوف هنا جاوني 60 غرام، ندير لهم نطلعهم مع 120 غرام تاع السكر، تسمى السكر يكون دوبل تاع بلون دوف. نحي هذا الوسطاني باسكو خلاص ما نسحقوش. هنا باش ديمولوها خلوها حتى تبرد باش نحو لها هذاك لو طور تاع المول، او باش نحو لها هذاك السرسو باسكو تكون خشينه تتكسر كي تكون سخونه تتكسر لكم. نجي نطلع البيض تاعي لا مارينغ كما قلت لكم، السكر يكون دوبل تاع بلون دوف. كما قلت لكم باك لقيت هذاك الموديل ومن بعد رحت درتو وعجبهم قاع. دوك نخلي لكم هنا في لافان تاع الفيديو نخلي لكم لا تخت اللي درتها في الاكزامان. قاعده غير يحوسوا لي زعما على الغلطه اللي درتها باش ما يمدوليش لا نوت، بدا يقول لي باسكو انا كي درت لي فخوي قطعتهم كاع طرف طرف و حطيتهم هكا عشوائيا، ماشي حاجه ما حطيتهم زعما هكا وحده مستفى قدام ختها ولا قطعتهم كاع طرف صغار صغار ودرتهم هكا رميتهم. درت الرمان درت ماشي لافخاز درت لافخاز، كان واحد جاب لافخاز عطاني درت لافخاز درت التفاح بلوجيور موديل تاع لي فخوي. ومن بعد هذاك البخوف بدا يقول لي حبي يلقى لي السباب بدا يقول لي لازم لي فخوي تاعك هنايا نجيب فرشيطه وندير لها هكا اشكال باش يخرجوا لي اشكال كي ندير لها كي نشعلها النار من الفوق، نعرف ندخلها للفرن نشعلها النار من الفوق حتى نتحمر لي ونحيها ومن بعد نديكوريها. قلت لكم بدا يقول لي لي فخوي تاعك لازم يكونوا جوست مع لاباط ما يكونوش عاليين على لاباط. باك خزرت فيه دوا لي بيت تاعي هي تكون انا درتهم عشوائيا حتخرج ان تحت تجي هكا عشوائيه تاع ماشي بالعاني. باك ما حبيت نهضر معاه باسكو لا نوت كانت تلعب تما كان حيمد لي لا نوت وبدا زعما يمد لي هاد النصائح. المهم باك فينالمون جاست بيان عطاوني اون بون نوت. هاي لك هنايا ما دخلتها الفرن وشعلت لها من الفوق حمارت لي، جيت ديكوريتها بهاد لي فلور تاع شجره تاع القارص وزدت لها هاد ورقه تاع النعناع حطيتها هكاك برك ثاني. هاي اللي كان كما قلت لكم تجي بزاف خفيفه وسورتو بزاف بنينه. هاي اللي لا تخت اللي درتها في ليكزامان كيفاش خرجت
درت طاخت كبيره ودرت لي ميني طاختولات او فخوي تاعنا. دونك انا غنقول لكم بقاو على خير. ديروا جيم وابوني باش نلحقوكم كاع لي غاسيت اللي جايين. سلام.